سلام les filles، j'espère كامل راكم بخير وصحتكم لاباس والحمد لله. اهلا بكم في قناتي واللي هي قناتكم. اهلا بكم في فيديو جديد. اليوم حنشارك معكم في فيديو خفيف ظريف مسكوتشو قطني وعائلي والبنة ما نحكي لكمش، يعني خاصة اللي ما يعرفوش يطيبوا. هادو هما المقادير المضبوطة. حنديروا 3 بيضات، كاس سكر، كاس حليب وكاس زيت. نخلطوا جميع المكونات مع بعضها، وايضا ما ننساوش رشه تاع ملح، ونطلعوهم بال batteur مليح. وما تنساوش ملعقة صغيرة تاع la vanille. وفي الاخير راح نضيف 2 كيسان تاع فرينه. هذا المقدار راهو مضبوط، يعني ديروا سوا سوا، ما تزيدوا ما تنقصوا، ونخلطوهم مع الخليط اللي درناه في الاول. وفي الاخير ما تنساوش خميره كيميائية، ديروها مورا الفرينة، ديروا كيس ونص تاع خميره كيميائية. ندهنوا ال moule بالزبده ونرشوا عليه الفرينة ونحطوا الخليط كامل. هذه المسكوتة راح تجي خفيفة وأيضا ناجحة 100%. ونكونوا شعلنا ال four مسبقا على درجة حرارة 180، نطيبوها تحت حتى 20 دقيقة ولا 15 دقيقة، وبعدين نحلو ليها من الفوق. أما التزيين اختياري. إلى اللقاء في فيديو آخر، واللي جربها يخلينا رأيه في les commentaires.